استفتاء على الدستور 26/2 اليوم، هذا هو استفتاء على الدستور. حرق محلات السوق، اطلاق النار الكثيف والانفجارات التي تحصل على منطقة السوق. هاي سوق حمص، هذا سوق حمص الأثري، هيك سوى في بشار الأسدي. وين الدستور؟ اليوم بيطلع نتائج دستور 99.9، هيك على طول عندنا الانتخابات بسوريا 99.9. هذا الدستور هذا يا بشار. إذا هيك الدستور عم يتعمل فيه تحرق المحلات، بكره استفتاء بشار رئيس الجمهورية شو بساوي بالمحلات؟ تضرب علينا نووي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. تعمل فوق. يعني هاي ناس. شباب انتوا تحت، انتوا تحت.